السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد. جبت لكم ثلاثة ديال العطور ديال الجو البارد خطيرين الاخوان. Eternal Touch Tobacco Vanille، الريحة ديال tabac، الريحة ديال الكاكاو sucré، شي حاجة ما يمكنش. بديله ديال Tom Ford، ديال Tobacco Vanille ديال Tom Ford، راه معروفة كما كتشوفوا، فيها 80 ml، Maison Ambra. هانتوما كتشوفوا من اللور، راه كاع العطور ديال Maison Ambra داروا فيهم هاد الكتابة من اللور. الا ما كانتش فيها الكتابة عرفوها بانها ال fabrication ديال 2023، ولكن الا ما كانش فيها الطبعة هاد الكتابة وكانت 2024 عرفوها بانها مزوره. هذا هو الجديد الاخوان باش تفهموا هاد البلانات هادو الجداد. Fusion Intense نفس الشيء، كتابه ممكن تشوفوا قدامكم، Maison Alhambra الاماراتيه، 80 ml. Fusion Intense بديله ديال Tom Ford Fucking Fabulous، ريحه ديال الشتا حتى هي ولا ديال الجو البارد. Dark Oud الشبيهة ديال Tom Ford Oud Wood من Maison Ambra، 80 ml. كما كتشوفوا قدامكم روائح خطيرة الدراري بالنسبة للشباب والرجال اللي عز عليهم الروايح قاصحين في هذا الجو هذا. خصيصا جبت لكم هاد الروايح هادو، اللي مجربهم يكتب لي في commentaire، اللي ما مجربهمش نتمنى انكم تجربوهم. مرحبا.